بونجور بونجور، واش حوالكم؟ صحتكم؟ حبابكم؟ عائلتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة. انا لاباس الحمد لله. اليوم جبت لكم وصفة جد سهلة، تقدر ديريها على ديرنيير مينوت. انا صراحة درتها للعشاء، جات خفيفة ظريفة، اللي هي دي ساندويتش فايتة بالبولي. درت دي ساندويتش نورمال ودرت دي ميني ساندويتش بريستيجيوز. تجيب شكل راقي وتجي باهيه وتحط في الصحن تشاهي، والي براتيك. ما تبقيش تهزي الساندويتش يسيح منه الفرomاج والاخر. هذه الي براتيك اونتر لي دوا بين صباعتك، تنحي الكوردون وتاكليها بالصحه والهنا. ما نقول لكم اللي تفوت منا وتشوف قناتي مش مشتركة في قناتي، إذا عجبتكم اشتركوا في القناة وديروا تفعيل الجرس باش يجيكم كل ما هو جديد، وامتي لايك امتي كومنتير بارتاج سور لي ريزو سوسيو، سا مفرا بليزير. وما بقى لي غير نقول لكم تبعوا الفيديو للاخر باش تعرفوا على هذا الساندويتش اللي سهل ماهل، سواء المبتدئات ولا اللي يعرفوا. نفوتوا في المكونات. مكونات جد سهلة اللي تقدر تكون متواجدة سواء في البلاد ولا في فرنسا بارتو. اللي هنا جبت، كان عندي لي تورتيا بالقمح وعندي دي تورتيا ايطاليان، دونك استعملت هادو في زوج. ايطاليان عملتهم لي ميني والاخرين الكبار. الفلفل الحلو، فلفل حار، زوج صدر تاع الدجاج منقي نضيف، زوج حبات طماطم، حبه بصل، زوج سنات ثوم، معدنوس، فرomاج تاع لي زومبرغر، فرomاج غابي ولا فاش كيري. لهنا استعملت 4 بورسيون ولا كريم ليجير باش ندير لا صوص فروماجيير. لهنا شويه قرفه، شويه جوز الطيب، زعتر، كل شيء شوي شوي التوابل. لهنا زنجبيل وفلفل الكحل والكركم والملح. يعني يقدروا يتواجدوا في اي بيت. انا نعت لكم وتقدر نتوما تقدروا تموديفيو. لاباري هذه شريتها لي ريسونت من ليدل 19.99، 3 ان 1. دير لي غوفر، دير لي ساندويتش ودير لي بانيني، يعني رخيصه وتقدري تستعمليها في الصيف سورتو اللي عندها الاولاد. ما تندموش عليها. هذا الاسبوع متواجده في محل ليدل. اللي ساكنين في فرنسا. راني قلت لكم لهنا جبت لو بولي تاعي قطعته بالطريقه هذه في العرض كيما راكم تشوفوا. تعمدت نعدلكم طريقه التقطيع. فوالا بهذه الطريقه تقطعوه مليح. وتكون لهنا البوافرون استعملت غير كل واحد نص حبه باسكو كبير بزاف وبزاف لا كونتيتي، دونك نقصت، ما استعملتش الحبه كامله. وكنت حطيت الزيت مع البصل قطعته، هو الاول فاتتني الفيديو، قطعته بنفس الطريقه وحطيته يتحمر. ومن بعد هو سخون حطيت له البولي، بدا يدخلوا الطياب. زدت حطيت البوافرون، الفلفل الحلو ما تنساوش غني جدا بالفيتامين سي. وربيت هذوك الزوج سنينات تاع الثوم فوقهم وتبلته مليح وحطيته على الزيت حتى طاب ونشف من الماء تاع البصل هذاك وحطيته بجيه. يعني طريقه سهله ما تاخذش معك بزاف وقت. حطيته اكوتي بعد ما طاب، فرغته من المقله، حطيته في صحن وبديت نجهز لي طورتيات تاعي. لهنا عفوا جبت لي طورتيات تاعي قطعتهم بهذا القالب تاع الكاتو تاع البطبوط، وهذا نستعملوه دائما. وعلى بالكم بلي لي طورتيا راهم نص طياب مازالوا طريين، دونك باش ديريهم في لي ساندويتش لازم يتحمصوا. لي ساندويتش الكبار باينين نغلفهم ونحطوهم، مي هادو درت لهم هذه الطريقه وحطيتهم في لاباري يتحمصوا بشوي. جاوني واحد 12 حبه. وهذاك الخبز اللي يبقى لي بجيه نحطو ونديرو شابلور، نحمصو حتى هو ونرحيه في الروبو ونديرو شابلور باسكو نحتاجها في الوصفات تاعي. كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقه. في نفس الوقت راني يد منا ويد من هيه جهزت لاصوص فروماجير تاعي. جبت اون كاسرول حطيت فيها لا كريم ليجير بهذه الطريقه كيما راكم تشوفوا. ولا لا كريم فريش، لما عندكش لا كريم ليكيد ولا لا كريم ليجير. درت فيها 4 حبات بورسيون فاش كيري عفوا، وخليتها على هذه الطريقه. شوفوا يد في لاصوص ويد من هي خفتي تحرق لي.
فوالا، ونحطها على النار ونبقى نحرك حتى يذوب هذاك الفرomاج تاع كي تسخن لا كريم، يذوب الفرomاج تاع لا فاش كي ري. ولا هنا راني نحي فيه هذوك يتحمصوا ونزيد نحط باسكو لاباغي تهز لي بالزوج. لهنا هاكم تشوفوا بدا يذوب، بدا تذوب لا كريم مع لو فرomاج فاش كيري. جبت لو فرomاج غابي، ولا ما عندكش فرomاج غابي فرomاج غرويير ورابيه في الدار، ماشي شرط تشري فرomاج غابي. ودرت لها ملح وفلفل الكحل، يعني تجي شهيه شهيه بشكل ما نقولكمش. اللي مدايره الريجيم غير ما تاكلش لاصوص فرomاجير باسكو صافي غروسير. لهنا درت الملح وفلفل الكحل. هاي بدات تعقد معايا، حطيتها بجيه باش نستعملها. فوالا، ما تاخذش معاك 5 دقائق. حطيتها بجيه وها هو كي الحشو تاعي جاهز ولا صوص. حكمت هاد لي ميني ساندويتش، درت لهم عفوا، درت لهم لاصوص فروماجير وحشيتهم وقفلتهم بالكوردون هكذا. هاي ليك وحده ثانيه كيفاش ديري، غير شويه. اللي ما بغاش لاصوص يدير كاتشوب ولا مايونيز ولا هريسه، هو اختياري. انا نعطيكم الفكره وانتم تقدروا تعوضوا حاجه اخرى. ولهنا لي فخيت كنت قليتهم ثاني. كنت نقلي وندير يعني كل شيء كان في نفس الوقت. وقفلتهم بلي كوردون هذو. كاينين واحد لي ميني بانس شغل مساسك تاع القش، مي هما باهيين يقفلوا بهم ثاني. انايا ما كانش عندي، ما توفروش عندي، درت هاد لي كوردون ودرتهم بهذه الطريقه يعني، ولا غير يجيو يشهيو وخفاف ظراف حتى كي تهزيهم تاكليهم ما يسيحش الفرماج. اسون براتيك يعني ما يقلقوش، ولا تقدميهم كوم اون اونطري بعدا تحطي بلا برينسيبال ماشي شرط. فوالا كوا، هاني حطيت الحشو بنفس الطريقه. ولا هنا بديت لي ساندويتش كي خلصت هاد لي ميني. درت الساندويتش الكبير، ها ولا هنا درت له لاصوص فرماجير، حطيت له الحشو بهذه الطريقه، زدت له لي فريت. فوالا، ومن بعد حطيت له لو فرomاج كروك مسيو. لو فرomاج هذا تاع دي ترونش، ولا تحطي فرomاج غابي انت عندك الخيار. انا كانت سخانه لصق لي في بعضه، دونك درته وحطيته في لاباغي. هاي طابت الاولى. زدت الثانيه بنتي قالت لي بغيت كاتشوب مايو، درت لها طوماط. تقدري ديري سالاد، تقدري يعني انتي وافراد العائله تاعك وش يحبوا. وحشيتها هكا وزدت لها لي فريت وقفلتهم. لهنا كثرت لها شويه مي جي جيري لو ساندويتش وحطيت لها فرomاج. لازم انتي اللي تحكمي في الساندويتش ماشي هو اللي يتحكم فيك. تحاولي تستفيه بهذه الطريقه. ديجا اون فوا تحطيه في لاباغي خلاص يبدا يذوب. لهنا درت لي انا الحار، كما ناكلش الحار ما ناكلش. درت الحار وقفلته ثاني بنفس الطريقه. درت فرomاج غابي ان بتي بو وكملت هكذا حتى خلصتهم كامل. يعني عشاء خفيف ظريف، تقدري تخدمي معاه سالاد فيرت، تقدري تاكليه وحده خفيف تاع الصيف. هذه هي وهذا هو، ان شاء الله يكون يعجبكم. وكاينه حاجه انا زدت في الحشو تاع الدجاج تاعي الشامبينيون، باسكو لو ساندويتش فايتا يتندار بالمايس، انا ما كانش متوفر عندي، زدت له الشامبينيون. فوالا باش ما ننساش. انا نتاعي وتاع راجلي درت له الفلفل الحار باش نعرفوهم من تاع الاولاد. زينته بهذه الطريقه. نتاع الاولاد حطيت لهم طوماط باش كل هذا يعرف الساندويتش تاعو كيما راكم تشوفوا، ولا غير يجي بنين. يجي بنين. وكاين اللي يقدر يعوضه بالبيفتاك. البيفتاك ياخذ وقت، وهذيك يسميوها شاورما في ميزون. هذاك ساندويتش شاورما بلا فيوند روج وبلا فيوند بلونش، سي ساندويتش فايتا باش ديروا لا ديفيرونس. نتمنى تكون عجبتكم هاد لا روسيت خفيفه ظريفه، ونتمنى تجربوها وتقولوا لي في التعليقات. ان توكا لي زانغريديون المكونات كامل دوك نكتبها لكم في صندوق الوصف.
ما تنساوش، وتقدروا تموديفيو حوايج وتقدروا تزيدوا حسب افراد العائله. وان شاء الله يكون عجبكم لو ساندويتش هذا خفيف ظريف. وسا مفخا بليزير كي ديروا لي كومونتير وتقولوا لي رايكم. ماذا بيا التعب هذا ما يروحش هكذاك، ماذا بيا ونشكركم التفاعل تاعكم وعلى التشجيع بفضلكم. فرانشمون نتوما اللي تعطيوني القوه، ونتوما اللي تشجعوني. ما بقى لي غير نقول لكم الى الملتقى ان شاء الله والفيديو الجاي. مع السلامه.